الذي لم يزل اختلاف ذات أبراد ولا ليل زاد ولا بحر ساد ولا أرض ذات مهاد ولا والسلام على نبي الرحمة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا مولانا أبي القاسم أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتهرين المنتجبين الذين أظهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وقرآنه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. صلوات محمد وعلى محمد. इससे भी गलत आवाज से